السلام عليكم بنات، شلونكم؟ شخباركم؟ يا رب ان شاء الله الكل بخير. تعال اليوم بهذا الفيديو راح نسوي انا وياكم الصينية الزكريا، النبي زكريا عليه السلام. عندي شغلات مشتريتهم قبل وشغلات هسه جبتهم، فذني الشغلات القديمات اللي عندي جبت لهن هيجي سوتاج وهاي، فاسويهم شلون هسه الموجودين بالسوق. قلت اني ليش اشتريهم مرة ثانية، عندي بس اخلي لهم هاي الاكسسوارات الاضافة. هيج شي بسيط. جبت هذا السوتاج هاي ابو شي يصير ابو الشراشيب وسيليكون، وراح اسوي. بعد انتو كل من بكيفه شلون يحب يعني يسوي لها ديكور. انا سويت هيك يعني ردت لمسة بسيطة حتى يصير شي هادئ، ما يصير هوسة وبيه هواي شغل. يعني انتو تقدرون هم تخلون بأكثر من مكان. اني سويت هيجي صمغ بهذا المسدس الحراري، وراح ابدي افر هاي على هاي شلون شي يصيحوا لها، بستوقة، او المصريين يصيحوا لها قلة، شايفينها بالافلام المصرية وهيجي. يصير فخار شلون قبل كان الحب وهيجي، نفس الفخارة، هم يتخلى بيها مي او تخلينها بس للشكل. راح هيجي ابدي افر عليها هذا كله. تعرفون ان شاء الله هذا الفيديو سويته بمناسبة زكريا، يعني ولادة النبي يحيى بن زكريا عليه السلام. يعني مثل هذا اليوم النبي زكريا طلب من رب العالمين، أو وهب رب العالمين بهيج يوم غلام على كبر. هذا الغلام صار عنده، يعني كلكم تعرفون قصة النبي زكريا. هيك صار هذا شكلها. ويعني يقولون انه اول احد من شعبان، ان شاء الله شهر خير عليكم، واللهم بلغنا واياكم رمضان واحنا لا فاقدين ولا مفقودين، وكل سنة وانتم بصحة وعافية وراحة بال. وإن شاء الله كل من يطلب حاجة راح تتحقق ببركة محمد وآل محمد وبركة النبي زكريا عليه السلام. فقلت لكم يقولون هي من المجربات، يعني تقدرون بأي شيء تسوون صينية وتسوون ذكر للنبي زكريا عليه السلام وتطلبون حاجتكم، فإن شاء الله هي مقضية. وهم هيجي حلو شوي واحد يسوي جو للأولاد بالبيت وهيجي. أحس أنا هاي الشغلات إيش قد ما هي بسيطة، بس أشوفها أنا يعني بأولادي تسوي لهم جو، يعني من يظلون يسوون يحضرون وياي الغراض وهيجي، أحسها تغير لهم جو. فهاي هم هيجي يصير شلون القنديل يتخلى بيه شكر، يتخلى بيه حلويات، يتخلى بيه أي شي انتو بكيفكم. إذا تريدون هم تفرون على هذا الغطاء مالته، هم تفرون سوتاج هم يطلع حلو. وهذني اشتريتهم اني من العام، عندي جبتهم من كربلاء، هم خليت لهم هيجي. بالبداية ردت أصبغ لونهم، انه قلت لا خليه هو حتى يصير كله set واحد، بس اخلي له من هاي السوتاج. وراح احضر الميز اللي راح اسوي عليه، راح يصير هو هذا الركن الشعباني ان شاء الله، وراح اسوي عليه التحضيرات مال زكريا. عندي انا هاي اذا شايفين هي هاي دائما الطبلة، اسوي عليها هاي الشغلات مال المواليد، الركن وهيجي، يعني مكانها يصير حلو، ماخذت لها زاوية ومو كبيرة وتاخذ مكان وهيجي. صراحة ابدي اخلي عليها الاغراض هاي، اشكلها هاي اللي سويتها وياكم. ونخلي ياس، نبات الياس، بهذني الصغار. وهاي لا، هاي هي اشتريتها هيجي جاهزة، هيجي طبل مكتوب عليه يا زكريا عودي علي. وهذا القنديل اللي سويته وياكم خليت بيه شكر. وهاي وياها هذا الجلاس خليته هيجي سادة، او يعني ظل عندي شي قليل، انا ما حسبت حساب الجلاس فظل عندي شي قليل سوتاج، قلت لا خلي يظل هيجي فارغ احسن، لان ما عندي يكفي لا داير ما دايره. وحلويات اي شي يعني عندك حلويات بالبيت. شوف هاي ذني الفخارات هيج هم مكتوب بهن يا زكريا، خليت بيهم ذني، ما خليت عليهم سوتاج، عفتهم هيك على حطتهم. وهيجي سويت صينية، وإن شاء الله الله يتقبل منا ومنكم. وأنتو اللي ما مجربها وما مسويها هم خلي يطلب من هاي الصينية أو من النبي زكريا، هو إن شاء الله راح تنقضي حاجته. وهم لا تنسونا بالدعاء، مثل ما أنا ما نسيتكم كلكم بالدعاء، دعيت الأمة محمد بقضاء الحوائج وشفاء المرضى وغفران الذنوب وستر العيوب إن شاء الله. وهذا كان شكلها، شي بسيط بس قلت لكم، هو طلب حاجة وأحس إنه غير من نفسية أولادي.